السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعزائي التلاميذ. نسأل تميم تصحيح التمارين. يلا j'applique mes connaissances. L'exercice numéro 5, c'est un circuit électrique. Pour chaque montage ci-dessous, indiquez s'il s'agit d'un circuit électrique. S'il ne s'agit pas d'un circuit électrique, indiquez ce qui ne va pas. من بين هاد لي مونتاج اللي عندنا غادي نشوفوا شكون اللي كيمثل لينا ان سيركوي الكتريك، واللي ما كيمثلش ان سيركوي الكتريك غتقول فين كاين الخلل، فين كاين المشكل. اذا كنعرفوا حنا باللي ان سيركوي الكتريك كومبورت دي زيليمون اسونسييل، بحال ان جينيراتور اللي يقدر يكون ان بيل ولا يقدر يكون ان باتري. كاين كذلك ان ريسيبتور يقدر يكون موتور، يقدر يكون لامب. وبالنسبه لعندنا ان انتريبتور وعندنا دي فيل دو كونيكسيون. هادو هما لي زيليمون اسونسييل دان سيركوي الكتريك سامبل. دابا غادي نشوفوا هاد لي سيركوي هادي واش فيها هاد لو مونتاج هذا، واش فيه كاع العناصر اللي ذكرنا قبل، لي زيليمون اللي ذكرنا قبل. عندنا ان جينيراتور، عندنا ان انتريبتور، مي ما عندناش، ولكن ما عندناش ان ريسيبتور. اذا ما عندنا ني لامب ني موتور، دونك هادي سي با ان سيركوي الكتريك، هادي ماشي سيركوي الكتريك. علاش؟ لاننا خاصنا هنا واحد الريسيبتور. اذا ما كاينش ان ريسيبتور هنا، اذا هادي ماشي ان سيركوي الكتريك. دابا غادي ندوزو لاباج المواليه. غادي تلاحظوا معايا لو مونتاج بي، اذا رقمناهم غادي ترقمهم حتى نتوما ا بي سي دي حتى اف. دابا بالنسبه لو مونتاج بي، عندنا لي زيليمون كاملين، عندنا ان جينيراتور، عندنا ان انتريبتور، عندنا ان ريسيبتور. لكن فين كاين المشكل؟ اذا الا تبعتو مزيان الخيوط ديال لي فيل دو كونيكسيون، اذا هذه مركبه مزيان، وحده في البلو وحده في الكيلو، ولكن لي فيل اتاشي لو جينيراتور، فكل بجوجهم ملاصقين على لو بول نيجاتيف. دونك هذا خطا، هذا مشكل. واحد خصو يكون في لو بول بوزيتيف، واحد غادي يكون في لو بول نيجاتيف، ولكن كنلاحظوا هنا انهم ملاصقين على لو بول نيجاتيف. اذا هذا يكون مشكل، اذا هذا ما غاديش ماشي داره كهربائيه. دونك سا سي ني با دان سيركوي الكتريك. لي فيل اتاشي او ميم بول اللي هو لو بول نيجاتيف. اون باس دابور à ce qu'on appelle le montage C. On a un interrupteur, des fils de connexion et un moteur. Donc هنا ما يمكنش تخدم لينا هاد الدار هادي. علاش؟ لان خاصنا ان جينيراتور. ما عندناش ان جينيراتور هنا، دونك سا نو ريبريزونت با ان سيركوي الكتريك. بالنسبه للدي، لو مونتاج دي، عندنا اون بيل وعندنا ان موتور دي فيل دو كونيكسيون، ولكن ما عندناش ان انتريبتور. اذا هذه ما غاديش تمثل لينا ان سيركوي الكتريك. بالنسبه لو مونتاج غادي نشوفوا اشنو عندنا. عندنا اون لامب، ان انتريبتور، اون بيل، دي فيل دو كونيكسيون. دونك هذا سي بالنسبه لي فيل بيان اتاشي في بلاصتهم، بيان اتاشي في لي بورن ديال شاك دي بول. دونك هذا سي بون. دونك هذا représente un circuit électrique. نشوفوا بالنسبه لو مونتاج اف. لو مونتاج اف عندنا اون بيل، عندنا اون لامب، عندنا ان انتريبتور اللي هو فيرمي. اذا عندنا هنا لو بروبليم فين كاين، هو لا ميثود دو ليي لا لامب، الطريقه ديال ربط ديال هاد المصباح هذا. اذا فين كاين المشكل، اذا لي دو فيل sont attachés لو كيلو. هاد البلاصه هادي كتسمى لو كيلو. اذا خص واحد يكون باش يكون عندنا سيكوري الكتريك صحيحه، خص يكون عندنا واحد اتاشي هنايا في لو بلو، والاخر غيكون اتاشي في لو كيلو. اذا هذا بالنسبه لو مونتاج اف نو ريبريزونت با ان سيركوي الكتريك، car on a un problème au niveau de relier les fils à la lampe. D'abord, on va l'exercice numéro 6. Étude d'un circuit électrique.
غادي نشوفو هاد لي سيركوي إلكتريك أشنو عندنا فيها. عندنا أون بيل، عندنا أن موتور، عندنا أن انتربتور فيرمي et des fils de connexion. هنا لا بروميير كيسيون، كيس كان دي بول إلكتريك. إذن إلا رجعتو للدرس غتلقاو لو ديبول إلكتريك est un composant électrique comportant دو بورن اللي كيكونوا فيها جوج ديال المرابط. إلا خدينا مثلا هاد لو موتور كيكون عنده جوج ديال المربط، ها مربط وها مربط. إذن هذا كيتسمى دو بورن، مربطين دو بورن. إلا خدينا المصباح لا لومب، إذا كيكون عندنا جوج ديال المرابط، إلا ما ربطناهم في الطارة كهربائية بشكل جيد ما غاديش تخدم لينا. إذا خصنا المربط الأول هو هذا لو بلو، هذا الأسفل هذا كيتسمى لو بلو، وهذا اللي داير بالجناب هنا كيتسمى لو كيلو. واش بقاو لينا بالنسبة لان جينيراتور؟ نشوفو مثلا هذا كذلك سي ان ديبول. علاش؟ لأن عندنا فيه دو بورن. هاد لي دو بورن واحد كنسموه لو بول بوزيتيف والآخر كيتسمى لو بول نيجاتيف. بول بوزيتيف، بول نيجاتيف. إذن هادو هما هذا هو ان ديبول. دابا غادي ندوزو لو دوزيام كيسيون. faire la liste des dipôles présents. عندنا une pile، عندنا un interrupteur، عندنا un moteur. Combien est-il de fils de connexion؟ عندنا 1 2 3. غادي نرقمو 1 2 et 3. On a 3 fils de connexion. L'interrupteur est-il ouvert ou fermé؟ إذا ملي كيكون نازل كيكون fermé. إذن هذا un interrupteur اللي هو fermé. بالنسبة son montage est-il circuit électrique؟ Bien sûr, c'est un circuit électrique فيه un générateur هو فيه un récepteur وفيه un interrupteur وفيه des fils de connexion bien reliés. عندنا énumérer les conditions à réunir pour avoir un circuit électrique. إذا باش خصو يكون عندنا les éléments d'un circuit électrique، خصو يكون un générateur، un récepteur، un interrupteur et des fils de connexion bien connectés. يلا إذن هذا بالنسبة لا كيسيون لا ديرنيير كيسيون.